مشاهدين شروق تي في، هنا راكم مباشرة من مطعم الفريق الوطني، مطعم الخضر. كما صارت العادة ديما عندنا un dispositif نديرو حنا في المطعم تاعنا. عندنا une partie وين نحطوا لهم tout ce qui est chaud، ماكله chaud، tout ce qui est viande، poisson، poulet، garniture، les pâtes، les soupes، les sauces، les fromages et tout. هذه هي la partie تاع ال chaud، ديما le chaud. وعندنا une partie مليحة، la partie وين نديرو فيها les salades. ها c'est une partie، c'est une plaque frigorifique، هذه عندها ال froid، تشعل بالتحت avec des résistances froid، نديرو فيهم les salades. وعندنا la partie مليحة، la partie وين نديرو فيها les machines à café، le thé، الله اكبر، le thé وال ما شابه كاع ال tisane، نجيبوا لهم tisane من الجزائر. وكما صارت العادة حنا ما عندناش الناس تاكل وحدها منا ومنا ومنا. staff عندهم طابله تاعهم وحدهم، ياكلوا كامل في بلاصة واحده، وعندنا ثاني les joueurs ياكلوا في بلاصة واحده. هذا هو التنظيم تاعنا ملي بديت نخدم انا في الفريق الوطني، ديما هذا هو ال dispositif تاعنا. وعندنا من ال côté اللي مليحة وين كاين تيليفزيون، c'est la partie loisir، فيها après manger يحبوا يشربوا لاتاي من القهوه، يقصروا يلعبوا، هذيك هي la partie loisir. Automatiquement جبنا معنا كسكس، فريك، كلش كلش ان شاء الله. même الا كتب ربي وقعدنا هنا في رمضان، يا طعام تاعنا شرينا كلش جديد، كلش matériel، كلشي جديد مازال ما استعملناش كاع. راني 4 ايام وانا هنا نتيستي فيه، الحمد لله كلشي intact. هذه c'est la partie وين نديرو كاع tout ce qui est jus، الاخر كاع la mise en place تاع الجواره. من الناس les fours وين نطيبوا الخبز، ال gâteau، les rôtis تاعنا وكذا. من الناس la partie تاعنا كلش تاعنا 100% جزائريين. ومن هنايا عندنا la partie تاع la pâtisserie وين نوجدوا الخبز والكاطو وكذا، ومليها la boucherie، ومنها la plonge، والحمد لله.